السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم جبت لكم وصفه جديده اللي هي لي ميني زامبرغر. في هذه الوصفه نستعملوا فرينه. هنايا حقيت 250 غرام فرينه، هنا راهي موزونه وراهي مغربله. نزيد عليها قيس 2 مغارف كبار سكر، مغرفة كبيرة خميرة الخبز اليو بولونجير، قيس مغرف صغيرة ملح. نخلط هاد المكونات ناشفة وبعدين نزيد عليها المكونات السائلة هكذا. دوكا نزيد عليها 30 غرام زبدة تكون بحرارة الغرفة، يعني تكون مو. قيس مغرف كبيرة زيت، ونزيد عليهم ان بو دو ياغورت ناتور. تقدري تستعناي على الياغورت ناتور وتستخدموا 3 مغارف ديال الحليب اون بودر. هنا انا ما عنديش لو لي اون بودر، استخدمت الياغورت. نخلط هاد المكونات كلها وندخل هذيك الزبده في الفرينه بالعقل. نخدموا دائما avec les bouts de doigts pour l'instant. مور ما نشوفوها نشوفوا الفرينه تلمت مع هذيك الياغورت مع هذيك الزبده، نزيدوا عليها الماء غير بشويه. هنا اللي عندها ان بيترا سي ميو تخدمي بان بيترا هكذا ونعجنها. هنا الماء ديالي يكون دافئ. نكملو نعجنو فيها ونزيدو غير بشويه الماء. لازم تحصلوا على عجينه تكون تلصق في اليد وتكون ملساء. لازم تكون لاباط ليسا en même temps collante. هكذا وعجني. نزيدو في الماء او ميم طون نعجنو. او ميم طون نحو كاع واش كاين على طراف الجفنه ديالنا. كيما راكم تشوفوا نزيدو لها الماء غير بشويه ونعجنو فيه. المقادير ديال الماء سا ديبون. الا كان درتو حليب غبره
حتدي لكم حتى الكاس ديال الماء. الا درتو ان بو د ياغورت ما تدي لكمش بزاف الماء، تدي لكم ميم با نص كاس ديال الماء. وهنايا دو بريفيرونس نخدمو بماء يكون دافي باش يسهل لنا المفعول تاع الخميره ديالنا. هكذا ما تخافوش عليها، علاش شفتوها النهار الاولى تلصق حتولي تشرب. هكذا نضربوها هكذا بشويه. هذا اللي حيمد لها المظهر ديالها باش تكون ملسعه هكذا. نقعدو نعجنو فيها ومنطا نشوفو كيفاش راهي. هنا نزيد لها شويه ماء امونافي وتكون واجده. انا الماء نشمخ برك يدي سورتو مع لافا باش ما تجريليش لاباط. يعني لا جرات لي لاباط زيدوا لها شويه فرينه وكلموها، لكن خير تروحوا لها غير بالعقل بالماء. اختار الاولى معليش ديروا لها شويه كميه كبيره، مي على لافا شمخوا برك يديكم وزيدوا لها بالعقل. انا نزيد الماء ونعجنو منتو هكذا تلصق، ابخي تولي تشرب هذاك الماء. مورا شفتها العجينه ديالي طريه كيما راكم تشوفوا فيها، دوك نعجنها حوالي 5 دقائق ونمسحوا لو بلون طرافاي ديالنا ونخدموا عليه هكذا غير بشويه. ونعجنوها غير هكذا بالعقل. ولنا العجينه لا كونتيتي ديالها صغيره واعره شويه العجين، ماشي كيما تكون العجينه كبيره تقدروا تحكموها بيديكم. يعني هاد العجينه تقدروا تضاعفوها. لافونتاج كو تقدروا تخدموا اون غروند كونتيتي، تطيبوهم وتكونجليوهم، ونهار تسحقوهم تقدروا تخرجوهم هكذا. هاد العجين حيمد لنا اون بات ليسا، وهذاك الماء يشربو يا ريتك. انا كي خدمت افيك ان بو د ياغورت ناتور دالي اقل من كاس ديال الماء دافي. كما قلت لكم اللي ما عندوش ان بو د ياغورت يقدر يخدم بلا بودغ دو لي، لو لي اون بودغ. تقدروا تخدموا 3 مغارف ديال الحليب غبره ولا لحظه. كما راكم تشوفوا لاباط ديالي راهي ليس طريه. نجيب طبسيل وندهنها وندهنو بشويه زيت هكذا. نجيب هذيك لاباط ونخليها لداخل تخمر لي، ونجيب ان فيلم اليمونتير ونغرق عليه. جو بريفير نخدم افيك ان فيلم اليمونتير ولا ندير عليها طرشون. درت عليها طرشون لو تيسو يقدر يشرب لي الماء ديال لاباط ديالي. دوك نخليها هكذا ونخليها تخمر لي. مور ما خمرت لي هذيك لاباط كما راكم انا دوبلي لو فوليوم، ندهن يدي بالزيت
pâte elle est magnifique. نحيو ندهن لو بلان طرافاي تاني شويه. لا pâte شابه تالمو عجنتها كاين دي بول. دوكا نجيب ونقطعهم، نقطع لا بات صغار. اللي يحب يدير لي زامبرغر نورمال يدير دي غروند بار، اللي يحب يدير لي ميني زامبرغر كيما انا اليوم يديرهم صغار. قطعتهم كاع هيكونوا سي دي بولة حوالي 30 غرام هكذا. نسقمهم كاع ونجيب نحطهم في سنيمه. كيفاش نخدمهم بيان يكون عندهم اون فورم دو بول. وهاد لاباط حتخرج لكم هايله، سي بات كلي قطنيه. وانا هاد لا كونتيتي اللي درت غير كونتيتي صغيره، قيس 250 غرام فرينه دي نص رطل. مور ما كملت خدمتهم كاعيتيك سو فورم دي بول. دوك نجيب ندير لهم لا دوبل. واش يلزملي ان جون دوف كما راكم تشوفوا. تقدروا تزيدوا له شويه زيت، اللي حبت تزيد له زيت، اللي حبت تزيد له شويه حليب. انا جو بريفير نزيد له شويه زيت، يزيد له شويه اللون الذهبي ديالو ويزيد له لا بريونس. نخلطهم مليح، نزيد له شويه زيت، هكذا. وندهنهم. مور ما كملت دهنتهم كامل، دوك نجيب شويه جلجلان ونحط عليهم. اللي ما يحبش الجلجلان تقدروا تحطوا سانوج لي غران دو نيجر. انا جو بريفير لي غران دو سيزار. هكذا نخلوهم ابخي يخمروا شويه وندخلوهم داخل الفور يكون ديجا سخون على 180 درجة، ونخلوهم يطيبوا من 15 ل 20 دقيقة. كل واحد لو فور ديالو كيفاش يطيب كيفاش يسخن. نخليهم يخمروا. مور ما خمروا نعاود ندخلهم داخل الفور ديالي باش نخدم لاصوص مايونيز ديالي اللي ندهن بهم لي زامبرغر. لي هاد لاصوص مايونيز تقدروا تخدموا بها، تقدروا تاكلوها ميم افيك دي فريت افيك اكومباني دوطرو شوز تاني.
واش نسحقو؟ نجيب كاسرونه ندير 2 بيتي فيغ ديال الماء. انا هنا تقدروا تخدموا بالكاس ديال الاتاي، انا هنا خدمت بلي فيغ نزيدو كاس نفس الكاس مايزينا، نخلطوهم ونحطوهم على النار هاديه حتى ترجع لنا كلين بات ولا عصيده كلين بيغي. مور ما جمدت لنا هذيك لابات ولات لنا كلي عصيده كلين بيغي، نجيبو نحطوها دون ان سالادير ونخلوها تبرد باش نزيدو نخدموها. مور ما بردت لي هذيك العصيده دوك نجي ونجيب لو فروماج كيما لا باش كري ولا الكيري، ندير 3 حبيبات، نزيد مغرف كبير ديال ياغورت ناتور، سينا تقدروا ديروا لو ليون بودر، نص الكويس اللي خدمت به ديال الزيت، نزيدو عليه الكويس ديال الماء، مغرف صغيره ديال الموطارد، سنينه حتى 2 سنينات ديال الثوم نرابيوهم. نخلطهم هكا. دوكا نجيبو ان ميكسور اون فا ميكسي تو الميلانج ديالنا. كيما راكو تشوفوا هذا هو القوام ديالها، كيما لا مايونيز هذه نقدروا نقولوا ليها لا مايونيز اليجي. كنجيبو نقسموها على 2 بارتي ونمدوا لها ديفيرون غو. انا دون لو كا ديالي حنديرها ان غو افيك لو كوري و ان اوتر غو بيكون، نخدمها بلا هريسه هكذا. وكيما قادرين تاكلوها هاك لا ناتور. نتوما هنا تقدروا تذوقوها، انا ما درتلهاش الملح، مي اللي يحب يدير لها يزيد لها الملح يقدر يزيد لها الملح. انا اكتفيت باسكو لو فروماج ديالي مالح. وكنجيب الكوري نقدروا نديروا لها مغرفه كبيره ديال الكوري هكذا. نخلطوه مليح. هذا حيزيد يمدنا بنا لي زامبرغر ديالنا، كيما تقدروا تاكلوهم افيك دي فريت. مليح. هذه ندير لها هريسه ولا تقدروا ديروا لها الحار. الا شفتوها ماشي حاره تقدروا تزيدوا لها لويل بيكونت، وهذاك الزيت اللي نديروه فوق لي بيتزا باش ندنا المذاق حار. نخلطو كلش، نحتفظوا فيهم على جهه
مور ما يوجدوا لنا لي زومبرغر ديالنا نخدموا بهم. دوك تجيب لا فيوند هاشي ديالي ونخدمها ونطيبها باش تكون واجده. نزيد لها شويه ملح، نزيد لها شويه كزبر، نزيد لها شويه ثوم، نخلطهم نجيب طبسي ونحلهم نفير دي بتيت غاليت هكذا. نجو قيس الهمبرغر ديالنا هكذا. نسيو باش نفتحوهم شويه اكبر باسكو كي يطيبوا يعاودوا يولوا صغار شويه. مور ما كملناهم نقلوهم في المقله شويه زيت ولا زبده. مور ما وجدت لي بان ديالي تاع الهمبرغر كيما راكم تشوفوا فيهم، قلت لكم تخرج لكم قطنيه. انا حمرتهم هنا مليح، مي اللي حب ما يحمرهمش هكا ما يحمرهمش هكا، انا حبيت نحمرهم بلوس، هذا اختياري. ولي صوص ديالنا راهم واجدين، ووجدت لي زانغريديون اللي نخدموهم باش فارسيو لي بان ديالنا الهمبرغر. نجيب الموس ونحلهم هكذا راكم تشوفوا فيهم. لكم لا بات تخرج لي قطنيه. نجيب لاصوص ديالي هكذا، نزيدو شويه من فوق باش ما يخرجوليش ناشفين، الصوص باش ما يخرجوليش ناشفين. انا ولادي ما يحبوش لو بيكون، درت لهم كوري. نجيبو اون فاي دو ليتشو شلاطه، نقطعوها صغيره قيس الخبزه ديالنا هكذا، بس ما تخرج لنا برك شويه على الطرف. نجيب شويه طرف طوماطيش كوبي اون رونديل، نزيد اللحم ديالي اللي كنت ديجا طيبته هكذا. دوك نجيب الفرماج فونجو سبيسيال تاع لي زامبرغر. انا الخبزات ديالي صغار، دونك الفرماج ديالي نقطعو صغير هكذا كيما تشوفوا. ونغلق على الحبيبه ديالي تاع الهمبرغر. باش نغلق عليها نجيب ان بيك وحبه زيتون هكذا، حبه زيتون. اللي ما يحبش الزيتون تقدروا ديروا لي طوماط سيريز avec un بيك هكذا. والهمبرغر ديالكم دي ميني همبرغر راهي واجده. انا هذه درتها لكم بالفيوند هاشي، كيما قادرين نديرو تاني. اللي ما عندوش فيوند هاشي قادر يدير حبه بيض مغليه ولا كاشير اللي عجبكم.
فيها نديري ايبونج هكذا كيما راكم تشوفوا. اللي ما حبتش نعاود نقول لكم، اللي ما حبتش دير هاد لاصوص تقدروا تخدموا جوست حبه فرماج ولا تدهنوها بالزبده. اللي ما يحبش يدير لاصوص ولا ما عندوش الوقت، سينو هاد لاصوص الي اكسترا تقدروا ديروها وتخبوها دون دي بوكال داخل الفريجيدير وتنحوها. تقدروا تاكلوا بها لي فريت كاع لي صوص اللي تخدموا بها. نحيها على جنب نسحقها نديرها حاجه اخرى. قلت لكم تقدروا تخدموا بلي رونديل تاع الكاشير، تقدروا ديروا بيض مغلي وتقطعوه دي رونديل هكذا. نجيب وحده ونحطها في الوسط كما راكم تشوفوا، ونزيد عليها الفرماج. هاد لي ميني زامبرغر ناكلوهم افيك اون سالاد. قادرين نديرو حجم كبير تاكلوهم سخونين افيك دي فريت، مي هادو سي جوست بور اكومبانيي اون سالاد. غلقنا عليها حبه زيتون افيك ان بيك ونطبقو عليها. هذا موديل واحد اخر تاع لي ميني زامبرغر. نكمل لو ريست ونعاود نوري لكم. كيما راكم تشوفوا كملنا لا بريباراسيون تاعنا اليوم. خدمنا لي ميني زامبرغر مع لي صوص مايونيز ليجي مع لي درنا لهم دو غو ديفيرون، لو غو تاع لو بيوري و لو غو بيكون اللي تقدروا ديروا دوطخ غو نتوما تاني وين تقدروا ديروا الكيتشوب، تقدروا تخلوها ناتشور تاني. وهذه لي ميني زامبرغر وين خدمنا لا بات معاكم. هاد لو بان il est extra moelleux on dirait éponge فريمون ما تندموش عليه الى سيدوه. اللي سياه يرجع لي بالخبر، اللي عجبو يدير لي ان جيم، اللي ما راهوش ابوني وما تنساوش تاكتيفيو لا كلوش كي اكوتي دابوني، هكذا شاك فيديو ان شاء الله نحطها تلحق لكم. بقاو على خير.